السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإخوة الكرام، مرحبا بكم في هذا الفيديو. وصلنا يعني هذه الفقرة ديال travail de transformation réversible مع irréversible. يعني في هذه الفقرة غنقارنو بين travail في الكا ديال transformation réversible وفي الكا ديال transformation irréversible. غنلقاو بلي ان W irréversible راه كبر قطعا من W ريفيرسيبل. يعني غنشوفوا الديمونستراسيون يعني كيفاش لقينا هذه. تبعوا معايا. عندنا قلنا طرافاي يعني W في الكا ديال irréversible لقيناه قلنا كيساوي موان بي اكستيريور في جوج موان في ان. يعني في هذا الكا نعطيو هذا سميتو بي اكستيريور بي جوج كيساوي يعني بي جوج ندخلو هاد الناقص يعني بي جوج ندخلو هاد الناقصة تعطينا في ان موان في جوج. وحنا نخدمو يعني في الكا ديال ترانسفورماسيون ايزوتيرم باش يعطينا سميتو هادشي اكزاكت يكون هو هداك. نخدمو في ترانسفورماسيون ايزوتيرم. يعني عندنا دول في ايريفيرسيبل راه كيساوي بي جوج يعني في ان موان في جوج. دابا غنشوفو طرافاي في ريفيرسيبل في الترانسفورماسيون ريفيرسيبل شحال كيساوي في الايزوتيرم راه حسبنا ديك الساعه. كيساوي قلنا ان ار تي الين دو بي جوج سور بي ان. وبالنسبه لهنا حنا نخدمو في الكا ديال اون مود لوغاس بارفي يعني ان كيساوي واحد. دونك شحال كيساوي ار تي الين دو بي جوج سور بي ان. دونك عندنا دول في هذا دونك دول في ريفيرسيبل كيساوي ار تي الين دو بي جوج سور بي ان. دابا غنشوفو دول في irréversible كيساوي بي جوج قلنا عندنا بي في إيكالا ان ار تي. دونك ان قلنا واحد وعندنا يعني بي ان في ان كيساوي ان ار تي واحد. وقلنا ايزوتيرم يعني تي ان كتساوي تي جوج كتساوي تي يعني بي جوج في جوج كتساوي ان ار تي تي جوج كتساوي تي ان كتساوي تي. دونك في هاد الحالة عندنا في ان شحال غتساوي في ان غتساوي ار تي سور بي ان. في ان غتساوي ار تي سور في ان. بالنسبة ل في ان عفوا في ان غتساوي ار تي سور بي ان عفوا موان في جوج غتساوي ار تي سور بي جوج ار تي سور بي جوج هنا. دونك كتساوي ندخلو هاد بي لداخل دونك غتعطينا شحال نشرو غتعطينا بي جوج سور بي ان فوا ار تي موان بي جوج سور بي جوج واحد دونك ار تي شحال كتساوي نعملو ب ار تي دونك ار تي سور بي جوج سور بي ان موان ان. دونك هذا طرافاي في الكا ديال irréversible. دونك غنقارنو غنديرو دول في irréversible سور دول في ريفيرسيبل كيساوي شحال دول في irréversible كيساوي ار تي سور بي جوج سور بي ان موان ان. في التحت دول في ريفيرسيبل كيساوي ار تي سور الين بي جوج سور بي ان. دونك كتمشي هادي مع هادي كيساوي بي جوج سور بي ان قلنا كيساوي بي جوج سور بي ان موان ان سور الين دو بي جوج سور بي ان. هنا غنديرو اون بوز دونك هنا دول في irréversible sur دول في réversible كيساوي دونك اون بوز P2 sur P1 égale à X. Donc, W irréversible sur W réversible كيساوي X moins 1 sur I' de X. عندنا هنا جوج ديال الدوال وإلا مشينا للتمثيل المبياني ديالهم X moins 1 هي هادي X moins 1 هي هادي التمثيل المبياني ديالها و I' de X ها هو المنحى ديالها. كنلاحظوا ان في المبيان ان هذا يعني سميتو يعني المنحنى ديال اكس موان راه كبر من الين دو اكس. يعني اكس موان
راه كبر من اي لين دو اكس، هنا كيلكو سوا اكس كبر من واحد، يعني اكس كبر قطعا من واحد. دونك اش كنلاحظوا بلي ان هذا، دونك هذا كبر من هذا. دونك اش كاين هادشي؟ دونك ان يعني هادشي كبر، يعني دونك هذا كبر من هذا، دونك كبر من واحد. دونك يعني دبليو ايريفيرسيبل راه غنجيبوها دبليو ريفيرسيبل لهاد الجهه، راه غيكون كبر من دبليو ريفيرسيبل. وحنا استنتجنا هاد العلاقه، دبليو ايريفيرسيبل كبر من دبليو ريفيرسيبل. اش كنلاحظوا هنا؟ كنلاحظوا ان يعني دبليو يعني الترافاي في الكا ديال ترانسفورماسيون ايريفيرسيبل راه مهم بزاف، يعني بلو امبورطون كو دبليو ريفيرسيبل، مهم بزاف يعني على الترافاي في الكا ديال ترانسفورماسيون ايريفيرسيبل. المهم نتوما عقلوا على ان دبليو في الكا ديال ايريفيرسيبل كبر من دبليو ريفيرسيبل. و ديمونستراسيون ديالو ها هو يعني كيفاش لقينا. المهم نكتفي بهذا القدر. الفيديو الاخر ان شاء الله غندخلوا في الشابيتر 4 كويفيسيون كالوريمتريك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.